يا ساتر شباب بنات، سمعتوا هذا الصوت المرعب؟ wow، والله اغرب صوت اسمعه بحياتي. لحظة لحظة، خليني نشوف هذا الصوت من وين يجي. okay يلا يلا، اني طلعت من القصر مالتي. يا ربي هذا الصوت من وين يجي؟ والله العظيم اني كثير كثير خايف. خلي اطلع. اوه يا ربي، هاي ايش صاير هنا بالمدينة؟ والله الوساخة والقذارة بكل مكان. اوه، هذا صوت العامل مال النظافة. خليني نشوف شنو عنده. يا ربي والله أنا كثير كثير خايف اليوم. okay يلا بسم الله. اوه هيا شنو؟ اوه يا ربي، الحين شنو راح ينظف هاي كلها؟ اوه واخيرا اجا اوجا. هلا هلا يا اوجا، تعال ساعدني. هيا شنو؟ هذا الديرت شنو نانا؟ شنو انت عامل؟ اوه يا اوجا، شوف شوف المكناسة مالتي او المكنسة مال النظافة خربانة، وهاي المكنسة اللي هنا ايضا خربانة، واني تعبت من التنظيف، والله العظيم تعبت يا اوجا. احترم نفسك، اني تريدني اشتغل عامل نظافة؟ احترم نفسك، افتهمت؟ بس يا اوجا انت العامل مال النظافة الغني، لازم تساعدني. لا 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 لا، شوف اني صاحب عامل النظافة الغني، وتشوف هذا القصر مالتي الاسطوري كله مالتي اني. اذا ما تنظف هذا الديرت مالتك باسرع وقت والله العظيم اتصل على الشرطة، افتهمت؟ خلاص خلاص يا اوجا، خلاص والله راح انظفه. يلا يلا نظف، يلا اشتغل. حسبي الله ونعم الوكيل، والله عبالي شي صاير خطير. بس يا اوجا انا عندي خريطة سرية، شنو رأيك تساعدني بالتنظيف واعطيك الخريطة السرية، ويمكن نكتشف الكنز او الشغلات الرهيبة السرية. لا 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 لا، اني تريدني اساعد الفقير، مع السلامة، يلا انقلع يلا. والله راح تندم. اني راح اندم. خلاص خلي ارجع للقصر مالتي الحلو اللي ماكو احلى من عنده بالدنيا كلها. okay شوفوا شوفوا القصر الحلو، وشوفوا هذا الجرس. okay هنا انا عندي اني المكان اللي اعاقب فيه المجرمين. شوفوا شوفوا هاي الحركه، وي. okay okay. والله المكان اسطوري. وهنا انا عندي صندوق، شوفوا شنو. اوه what، اوه الباب السري نسيت اشوفكم اياه. okay انفتح. اوه انكسر بالغلط. نرجع الباب السري. هلا والله، شوفوا شوفوا. اوه what، الصندوق مالتي انسرق. منو اللي سرقه؟ اوه حفرة بنتين وكيفن. okay okay يلا يلا شباب بنات، خلي ارجع اشوفكم الشغلات الرهيبة اللي عندي قبل لا اروح للمكان السري مالتي. okay يلا يلا شوفوا هذا المكان مالتي الاسطوري. لا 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 يا ربي، انا شنو عملت؟ لحظة، عيب عيب. okay okay يلا يلا خلي اروح اسبح يا شباب ويا بنات. اي هلا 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 والله، خلي نسبح هنا بهذا الدوش الحلو. اوه خلاص خلاص يلا سبحنا الحمد لله. اي اي خلاص خلاص سبحنا هنا. شنو عندي بالمايكرويف؟ ماكو شيء. الحين راح اروح للعمل اني. يلا يلا خلي اروح للعمل. اوه وين زوجتي؟ والله شكلها موجودة أيضا بالعمل. okay مو مشكلة، خلي أطلع. والله هذا أوجا الغبي راح يندم يا شباب ويا بنات. لحظة لحظة خلي أشوف منو اللي راح يندم. والله هذا أوجا إذا ما أخليه يندم، ويا ربي هذا أوجا شافني. هي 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 لحظة، شنو قلت عني؟ أوه لا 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 ما قلت شي يا أوجا، ما قلت شي. اسمعني خلاص، أنت طولت كلام. هاي المكناسة مالتك أخذها، تعال هاي المكناسة مالتك الغبية، يلا ابدي تنظيف بأسرع وقت. بس يا أوجا والله أني مسكين. ابدي نظف واسكت، يلا يلا اشتغل. حسبي الله ونعم الوكيل عليك، عامل نظافة غبي. شباب بنات شنو هذا العامل الغبي الفاشل الفقير؟ خلي اروح اني للعمل مالتي واجمع كثير diamond و emerald، لان اني عامل النظافه الغني. انتم هسه تقولون اوجا انت ما جاي تنظف، اني كنت عامل نظافه والحين صرت غني. okay الحمد لله والشكر، الله سبحانه وتعالى رزقني وصرت غني، بس اني صرت شرير وما ساعد الفقراء. وي okay okay يلا يلا خلي اروح للعمل احسن لي. يا ربي والله اني مسكين كثير كثير كثير. والله انت شرير يا اوجا، لان اني عامل نظافه فقير. اوجا رمى هذا ال dirt كله هنا وقال لي لازم تنظفه. اوف يلا خلي انظفه يا شباب ويا بنات. لان اني واجبي او العمل مالتي انظف المدينة. يلا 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 خلي ننظف يا شباب ويا بنات. okay لحظة بهاي المكنسة، يلا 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 نظف نظف نظف. يا ربي والله المدينة هاي كلها كثيرة مو حلوة ونظيفة، يا ربي كلها قذارة كلها dirt. يلا يلا خلي انظفها يا شباب ويا بنات بالمكنسة مالتي هاي. okay يلا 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 خلي انظفها يا شباب. يا ربي okay يلا يلا خلي انظفها كلها، والله العظيم اني تعبت كلش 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 بالتنظيف. okay يلا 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 نظفتها. ايوه اخيرا نظفتها. لحظة لحظة يا شباب ويا بنات. okay خليت اني المكنسة مالت النظافة هنا مثل ما تشوفون. اوه لحظة هذا صندوق. okay خلي اخلي بيه هاي القمامة او ال dirt هنا، نخلي بيه المهملات. اوه خريطة، يا ربي شنو هاي؟ okay بسم الله الرحمن الرحيم. اوه الخريطة مال المدينة. okay ماكو. اوه لحظة هاي علامة زائد تشوفونها هنا، يا ربي. وهاي شنو؟ اوه اني الحين تحت هنا. okay خليني ندخل ونشوف شنو موجود. اوه هذا درج. okay يقول لي تعبر من هنا. okay اوه يا ربي شنو راح يصير، والله اني متحمس. okay شنو هذا الاحمر؟ والله اني ما اعرف يا شباب ويا بنات. okay علامة الزائد، يا ربي هاي شنو موجود هناك؟ والله اني ما اعرف، حالي حالكم. okay يلا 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 يا شباب ويا بنات. okay خلينا نشوف شنو موجود هنا. اوه لافا، يا ويلي يا ويلي يا ويلي. okay خلينا نفتح الخريطة نشوف وين راحت. okay نشوف وين راح توديني هاي الخريطة. يا ربي والله اني متحمس كثير كثير كثير. okay اوه حفرة بنتين وكيفن، والله كفو. okay يقول تجي من هذا الطريق الحفرة. اوه شكلي يقول لي لازم تصعد منه. اوه هذا الشخص منو؟ والله العظيم ما اعرف. لحظة لحظة لحظة. السلام عليكم عمو. منو انت؟ منو؟ شو تريد؟ اطلع برا، المكان مغلق. عمو بس عندي سؤال. خلاص شنو سؤالك؟ أنا لقيت هاي الخريطة السرية بمكان خرافي بصندوق بالغابة. اوه يعني عندك الخريطة السرية مو؟ ايه. اوه الف الف مبروك، الحين انت راح تصير اغنى شخص بالعالم. اوه بس اني عامل نظافة فقير، شلون اصير غني؟ ما افتهمت. اسمعني، هاي الخريطة اللي عندك راح توديك الى مكان بعمرك ما شايفه. يلا يلا امشي اصعد للاخر طابق، خلي اشوفك شنو راح يصير. اوه الاخر طابق، يعني لازم اصعد؟ إيه يلا اصعد اصعد، واخيرا انت راح تصير غني واخيرا. بس انا الحمد لله والشكر ما محتاج فلوس. اسمعني، انت مو قلت عامل نظافة؟ اي عامل نظافة. وانت تريد تصير غني نفس اوجل بطل مو؟ يعني اوجل بطل اكتشف الخريطة السرية وصار غني. ايه يلا اصعد اصعد بسرعة ولا تناقشني ولا تتكلم معاي. okay هنا. ولك يا غبي الاخر طابق، اصعد الدرج. اوه okay يلا يلا نصعد الدرج. والله كثير هذا بدرج. يلا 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 صعدنا، ما بقى شي شباب بنات. يا ربي والله كبير. okay وصلت. اي وصلت واخيرا. هيا يا غبي اصعد الدرج. okay عمو اسف، اني اسف. يلا يلا صعدنا. يا ويلي يا ويلي شباب بنات، هذا شنو؟ تعال اصعد، تعال عمو تعال. ها شنو لقيت؟ شنو لقيت؟ عمو اسمعني، انا لقيت بوابه مال diamond. ايه شوف الحين اريدك تروح تجيب pickaxe و axe وادوات وتجيلي باسرع وقت، افتهمت؟ اوه ليش يا ربي ليش؟ روح مالك علاقة، بسرعة تجيب أدوات وتعال، يلا لا تناقشني ولا تتكلم معاي. يعني راح أصير عامل نظافة غني؟ إيه يلا يلا. okay. سمعتوا شباب بنات؟ قال لازم تروح. okay خليني انزل باسرع وقت. okay. oh my God oh my God، نزلنا. هلا والله هلا والله. okay قال لازم تروح تجيب ادوات باسرع وقت. اني من وين راح اجيبها؟ يعني ما عندي مكان غير اسرق. اوغا okay يا رب اوغا عنده شيء اسرقه، يا رب اوغا عنده شيء اسرقه. اوه والله المكان هذا مال البيت مال اوغا حلو، القلعة مالته كثير كثير حلوة. هذا اوغا البطل. wow هاي شنو هنا موجود؟ والله اني ما اعرف. okay ماكو شيء، ما خلينا نصعد نشوف شنو موجود. اني ما اعرف والله العظيم ما اعرف. okay ماكو شيء. اوه يا ربي. okay. والله ردت اطيح. okay يلا يلا يا شباب ويا بنات. اوه انكسر الباب. اوه الباب مفتوح. والله كفو كفو. يلا يلا خلينا نسرق. okay نشوف شنو عنده. لحظة. اوه هاي كراسي. لا اني ما اريد كرسي يا شباب ويا بنات. هاي شنو عنده هنا؟ وين يخبي الاغراض مالات الادوات يا ربي؟ وين؟ okay يا ربي وين يخبين هذا اوغ الغبي؟ وهاي الغسالة. okay ما احتاجها اني. okay يا شباب ويا بنات. اوه هاي شنو؟ هاي شنو؟ اوه يا ربي هاي شنو؟ Okay هاي شنو سوت طيط. okay مو مشكلة. هاي شنو؟ اوه واخيرا سبحت. ها واخيرا انا جاي اسبح، صار لي 5 سنوات ما سابح. Okay سكرت الماي سكرته. ماما اذا تعرف اني سبحت راح تفرح كثير. Okay يلا يلا يلا. طبعا زيرو قيمر اذا ما تعرفونه صار له 5 اشهر ما سابح. اني راح احطم الرقم القياسي واصير سنة كاملة ما سابح، قصدي 5 سنوات. Okay يلا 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 خلينا نطلع. والله اوكي ما عنده ادوات براسه حظ، ما عنده شيء زين. اريد محل اسرقه. Okay هذا المحل يا ربي ادوات، يا ربي ادوات. Okay اوه okay انفتح يا باب. Okay انفتح. اريد لي ادوات يا ربي، اريد ادوات. Okay Diamond. اوه okay الحمد لله والشكر سرقنا هذا ال diamond وراح ناخذ منه شوية خشب. Okay حتى نصنع لنا ستيكات وراح نصنع لنا ادوات. اي لازم اصنع ادوات اني. يلا يلا بسرعة تعال ترى تاخرت كثير. اوه اجيت لك عمو، اجيت لك. هذا وين يسمعني؟ اوه والله ينتظرني صدق هذا. Okay هذا ما نحتاجه. Okay اكو اني شفت هنا crafting table. نحلل ال crafting table يا شباب ويا بنات. صار 8 نصنع. اوه يا ربي لازم اول مرة نصنع السيف. Okay نحلله كله. Okay يلا يلا يا شباب ويا بنات. الحين صنعنا الستيكات بهذا الشكل، صنعنا ال pickaxe وصنعنا السيف مثل ما جاي تشوفون. صنعنا السيف، والله عبالي صنعت كثير سيوف. وصنعنا ال shovel يا شباب ويا بنات مثل ما جاي تشوفون. Axe وسيف، بقى shovel، بقى بس shovel بفل ما ادري ايش يسمونه. Okay تمام الحين جبت اني الادوات. يلا خلي ارجع ال diamond هذا اني ما اسرق. Okay يعني صحيح سرقت من عنده كم diamond بس okay راح اعطيه مكان هذا الخشب او dirt. Okay يلا يلا مو مشكلة. نرتب اوه لحظة يا ربي اعطيته خشب اضافي تشوفون حتى لا تقولون سرقته. Okay نجيب السيف هنا ونجيب ال pickaxe ونجيب ال axe ونجيب ال shovel ونجيب الخريطة السرية. اوه وين الخريطة السرية؟ لحظة من وين الطريق؟ اني وين؟ اوه يعني منا انا الطريق مو؟ اي والله منا انا الطريق يا شباب ويا بنات. يلا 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 راح اروح واصير اني غني، راح اروح واصير اني غني. Okay يلا يلا يا اساطير. Wow والله راح يتحقق الحلم. Okay يلا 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 يا شباب ويا بنات خلينا نصعد الحين. يلا صعدنا احنا، خلينا نشوف هل راح يتحقق حلمي واصير غني او راح ابقى عامل نظافة فقير. يلا يا أوه. السلام عليكم. ولك يا اخي شو عملت انت؟ اتاخرت كثير كثير كثير، وين كنت؟ اوه يعني انت تتكلم سوري مدري لبناني؟ شو دخلك انت؟ يلا اصعد بسرعة، اصعد يا اخي تأخرت. اريدك تسافر الى عالم ال diamond وتجيب اكبر كمية diamond ممكنة، لان هذا العالم بس تدخله وتغادر من عنده بعد ما تقدر تدخله للابد، فرصتك ومرة واحدة تدخل وتطلع. Okay اوعدك راح اجيب كثير diamond. Okay. اوه بوابة يا ربي. طبعا شباب بنات سمعتوا اخر الاخبار، والله العظيم راح تضحكون كثير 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 مثل ما اني ضحكت. اوه ايه اوجا شنو صاير؟ شنو الخبر اللي يضحك؟ هذا العامل الفقير كان حلم حياته يصير غني، وكان راح يحقق حلمه ويصير غني، بس طاح من اعلى البرج ومات. والله مسكين. لا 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 يا اوجا ما مات، الحين هو بالمستشفى. اوه يعني هو ما ميت؟ اي يا اوجا هو ما مات، الحمد لله والشكر على سلامته. شنو تقول اني وياك اليوم نروح للمستشفى ونشوفه وناخذ له هدية؟ لا يا حمدية، هذا عامل فقير واحنا اغنياء، شلون نروح نقابل واحد مو بمستوانا؟ هو ما عنده فلوس مثلنا. بس يا اوغا تعال خلي اتكلم وياك، تعال. اجيت اني اجيت، شنو تردين من عندي حمدية؟ شنو تردين؟ اسمعني يا اوغا، الفلوس مو مهمة، اهم شي الواحد يصير عنده اصدقاء ودائما يساعدهم يساعدونه. لا انت غلطانة والله العظيم، انا برأيي اقول الفلوس كلش كلش مهمة، والغني ما يصير يتكلم مع الفقير والعكس صحيح. اسمعني يا اوغا، انت الحين عندك فلوس، بس الله سبحانه وتعالى ممكن بكرة يخليك تصير فقير، وشنو راح يصير شعورك لو كنت فقير؟ ها؟ أنا ما أريد أصير فقير، ما أريد أصير فقير. اسمعني، الحين لازم تروح تعتذر من الفقير وتعطيه diamond هدية، افتهمت؟ خلاص خلاص. والله كلام حمدية صحيح شباب بنات، الفقير هذا مسكين ولازم اعتذر من عنده واسامحه، وبالمقابل اني راح اشتغل شهر كامل مكانه عامل نظافة. اي كفو يا اوغا كفو، الحين غيرت رأيك مو؟ اي والله خلاص خلاص، يلا امشي امشي، خلي نروح للمستشفى، امشي. لحظة لحظة يا اوغا، هذا الفقير كان حلمه يصير غني، شنو رأيك انت تكمل التحدي وتسافر الى عالم ال diamond وتجيب له شوية diamond؟ اي والله فكرة حلوة. okay انتظريني هنا حمدية. خلاص اني قبل لا اعتذر من هذا الفقير احب اسوي له شغله مفاجأة حلوة حلوة كثير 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 كثير. okay لحظة لحظة شباب بنات، خلي اروح للبيت مالتي. okay يلا يلا نفتح الباب ايضا، نفتح الباب الثاني والباب الثالث، يا ربي كثير ابواب. يلا يلا شباب بنات، خلي نروح نكمل المهمة. شوفوا اني الادوات اللي عندي والله العظيم بعمركم ما شايفين مثلها، بس اذا متابعين قناة اوغا يعني اكيد شايفينها. شباب بنات حطوا like. okay اول خطوة راح نسويها نطلع من البيت مالتي. والله العظيم اني متندم كثير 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 لان ظلمت هذا الفقير. okay طبعا هاي شنو اللي اني عندي jetpack تخليني اقدر اطير، تشوفون وي. okay وين راحت وين راحت؟ هاي تشوفونه الحين اقدر اطير. ها okay لحظة نفتح الباب وشوف، 1 2 وي، اقدر اطير الحين. لحظة وين البرج؟ اني خلي اروح لهذا البرج اللي اني صرت من عنده غني. من انا متاكد 100%. هذا. okay لحظة لحظة، شوفوا هاي الاداة اللي عندي يا شباب ويا بنات، شوفوا الفيديو ما يمكن نسيت اني. تشوفون؟ okay اقدر اكسر كثير بلوكات بسهولة يا شباب. شوفوا هسه عندي 18 ديرتايه، شوفوا كم واحدة. لحظة هلا والله 27. والله الجهاز خرافي هذا كثير كثير. ومو بس هذا، عندي بعد هذا تشوفونه. okay خلينا نطلق صاروخ مثلا على ذا. okay انفجر انفجر. انفجر مو؟ اي والله انفجر. okay خلاص خلاص مو موضوعنا. يلا يلا يا شباب ويا بنات، خلينا ندخل الى عالم ال diamond ونجمع شوية diamond. يا ربي هذا لا يكون اوغا رجع مرة ثانية. اي اني رجعت مرة ثانية، شنو عندك الحين؟ قول. يا ربي لا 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 اوغا، انت ما يصير تسافر مرة ثانية، انت قبل يومين سافرت العالم ال diamond وصرت غني، من عامل نظافة فقير الى عامل نظافة غني، خلاص بعد ما تقدر تسافر. ها مو بكيفك، شنو ما اقدر اسافر؟ والله راح اسافر وشوف الا اثبت لك انه اني اقدر اسافر يا شباب ويا بنات. okay يلا يلا خلينا ندخل يا شباب ويا بنات. يا ربي ما اقدر ادخل، ليش؟ يا ربي ليش ما اقدر ادخل؟ والله ما اعرف. لحظة. okay اعتقد ال dirt راح يدخل مو؟ لا والله ال dirt ما يدخل، يا ربي ليش ما اقدر؟ اوغا اني حذرتك وقلت لك ممنوع تدخل، انقلع من هنا، يلا انت مطرود، يلا اطلع برا. بس انا وعدت صديقتي ووعدت المتابعين انه راح اساعد الفقير واجمع له diamond. هاي مشكلتك، انا ما قلت لك اوعد الناس. حسبي الله ونعم الوكيل، شكلي ما راح اقدر اعتذر من الفقير. والله اني مسكين كثير كثير كثير. لحظة لحظة لحظة، اني اقدر اساعدك واخليك تدخل الى عالم ال diamond، بس انت تعرف كل شي بيه مقابل. اطلب اللي تريده والله راح اسويه. خلاص، اريدك تطلب من المتابعين يحطوا like واشتراك، لان من زمان ما طالبين من عندهم. شباب بنات سمعتوا؟ يلا يلا الحين كلكم اريدكم كلكم تضغطون، لحظة، تضغطون على زر ال like وتشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات. ها يلا يلا كلكم like واشتراك، وخلي نروح نسافر العالم ال diamond. يلا يلا الف مبروك، ولا تنسى تجيب لي diamond ات، اريد لي diamond. Okay اجيب لك. وي اوه يا ربي، راح انتقل اني الى عالم ال diamond. اوه wow wow، أوه يا ربي. Okay شنو اللي انفجر؟ لحظة اقدر اجمع ال diamond. انا من زمان ما جاي هنا، صار لي يومين ما ادري 3. يا ربي انا شنو سويت؟ انا شنو سويت؟ لحظة لحظة، اوه والله اني غبي، فجرت على نفسي بالغلط. يا ربي انا شنو عملت؟ Okay والله العظيم ما انتبهت. لحظة لحظة لحظة، والله العظيم هاي حركة غبية من عندي. وين البرج يصير؟ وين؟ Okay لحظة لحظة، والله اني غبي كثير. Okay لحظة لحظة، خلي ارجع للبرج يا شباب ويا بنات، والله تورطت اني، خلي ارجع. يلا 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 ما بقى شيء، اني رجعت الحمد لله والشكر، رجعت باسرع وقت. والله اني متت بطريقة غبية، بدل ما استخدم السلاح الاسطوري استخدمت الغلط. ها شنو متت؟ بالغلط بالغلط. يلا يلا ارجع بسرعة، اخر محاولة لك. Okay وي، اوه هاي اخر محاولة الي، لازم okay لازم انتبه. وين اغراضي؟ اغراضي الاسطورية. Okay لازم انتبه اني. يلا يلا خلي انتبه هاي المرة. هذا السلاح اللي اني استخدمته بالغلط. لحظة لحظة. Okay هذا خليني نتخلص من عنده هاي المرة بعد ما احتاجه. هذا شنو، قناص او sniper؟ Okay هذا ايضا ما احتاجه. هاي شنو؟ اوه ما ادري شنو. اوه صوتها مرتفع. خلاص تخلصت من عندهم. هاي بعد. اوه ال shovel مالتي اريده. طبعا ال TNT جاي ينفجر لانه لافا مثل ما جاي تشوفون هناك. فا okay هذا شنو، ال seed ما نحتاجه، نلبس ال jetpack حتى اقدر اطير مثل ما جاي تشوفون. وهذا شنو؟ Okay اوه هذا ايضا بعد ما نحتاجه يا شباب ويا بنات. وهذا okay ما احتاجه، خليه يحترق اني ما اريد هين. هذا شنو؟ اوه ليزر. Okay ما احتاجه انا، بس هذا السلاح اللي احتاجه. تشوفون. اوه هلا والله. اوه راح اصير غني. Okay يلا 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 يلا، هلا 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 والله، هلا والله. Oh my God. يعني انتم شوفوا شباب بنات، ال pickaxe العادي اذا اريد اكسر بيه diamond قد يطول. شوفوا 1 2 3 4، والله يطول كثير، و5 و6، وهاي 7 و8 ان شاء الله، وهاي 9 بلوكات. مثل ما تشوفون 9 بلوكات كسرتهن بوقت طويل، بس بهذا الجهاز لا 3 بلوكات، قصدي 9 بلوكات بضربة واحدة. يلا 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 يلا. Okay اوه شنو هذا؟ اوه اقدر اقطع اسمه ال bedrock. اي والله بهاي الطريقة هذا جاي اكسر، وبهاي اقطع ال bedrock، يعني القوة الخارقة مال الجهاز. شنو رايكم تجربوا على ال bedrock؟ والله فكرة حلوة. إذا وصل الفيديو 50,000 like، بس إذا وصل الفيديو 10,000 like أوعدكم راح نجرب القوة الخارقة على ال bedrock. Okay أوه لحظة، ما أعتقد يتكسر ال TNT. لحظة لحظة لحظة. Okay ليش ما يتكسر؟ أوه ما أعرف ليش بصراحة ما يتكسر. Okay تمام تمام، نجمع هذا TNT. والله TNT حقيقي. أوه بعد. Okay هلا والله. Okay نكسر بهذا ال pickaxe. تمام تمام، كل شيء تمام حاليا. جمعنا، شوفوا الكمية مال diamond اللي جمعتها، والله رهيبة، واقدر استمر الى ما لا نهاية. وطبعا هذا السلاح اللي عندي شوفوا شنو اسمه، اسمه miner. Okay اعتقد. Okay لحظة لحظة، okay نكتب هنا هذا اسمه miner. Okay mining. Okay. يا ربي. okay ماي، okay وين اكو ماي؟ mine mine، يعني شو كتبت؟ لحظة، MIN MIN، وين MINING. شوفوا هذا اقدر اطوره، تشوفون اقدر اطوره واسوي عليه كثير شغلات حلوة، تشوفون ويصير سلاح خرافي بعمركم ما شايفين مثله. فوالله العظيم فكرة كلش كلش حلوة، انا فكرة اسويها. يعني هسه انتم تشوفونه يكسر 3 بلوكات، بس اذا طوره ممكن يكسر 10 بلوكات مع بعض او ممكن اكثر. فا okay شباب بنات، خلي ارجع العالم السابق. let's go. رجعنا رجعنا رجعنا، يلا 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 رجعت. اوه هلا هلا، اهلا اهلا. شنو جبت لي؟ جبت لك هذا ال diamond. شوف خلاص خلاص هذا ال diamond كله لك. اوه شكرا شكرا يا اوجا، خلاص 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 امتلأ ال inventory خلاص. okay تستاهل عمو تستاهل. okay مع السلامة عمو. وين رايح يا اوجا البطل؟ رايح اعتذر من هذا الفقير. اي والله رايح اعتذر من عنده. خلاص خلاص، وقل له اني ايضا اعتذر من عنده، كل احنا نعتذر من هذا العامل الفقير لانه بصراحة ظلمته اني كثير. خلاص خلاص راح اعتذر من عنده. والله هو طاح من هذا المكان مو؟ اي والله هنا أنا طاح. okay اوه هاي ادواتي. اوه هاي الخريطة عنده. okay هاي شنو الخريطة؟ okay اوه المكان السري هذا. خلاص راح اخذ هاي الخريطة واروح للمستشفى، وهاي الاغراض كلهن راح اعطيهن للفقير، يستاهل يا شباب ويا بنات. okay اهم شيء يقبل يسامحني. فا okay شباب بنات، لا تنسون هسه كلكم ال like والاشتراك اذا ما مشتركين بالقناة. يلا كلكم اشتركوا بالقناة، راح نوصل 3 مليون مشترك، نريد نوصل 3 مليون مشترك. فيلا كلكم هسه كلكم اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس الاشعارات وتابعوني على الانستغرام وحطوا like. رابط حسابي مال الانستغرام بالوصف. وبس مع السلامة، bye bye.